صافي فريزيليتا، وقيله هذه هي النهاية ديالي. عييت ويدي ما بقات هزاني. بغيتك تكوني قوية وتكملي حياتك. شكون قال هاد الهضرة؟ ياك تعاهدنا نكبروا بجوج ونشوفوا ولادنا بجوج. الصبر يا ليمونيتو صبر، وربي كبير وغادي يلقى لينا حل. قلت لك راه كاين الحل، غير سكت شي شوية واسمعني. والو فريزيليتا، ما كاين حل هادشي اللي عندي. راه داك النهار سمعت شي نسا كانوا تيقولوا بلي كاينه واحد الشجرة ديال الحكمة اللي مشى ليها كيتشافى، ولكن جات في واحد الغابة مسحوره، وقالوا بلي انها كتطلب منك شي حاجة ديرها عاد كتقضي لك الغرض ديالك. شنو بان لك ليمونيتو نمشيو لتما؟ فريزيليتا، ولكن انا ما نقدرش، راكي شايفه حالتي. سيري غير انتي وقضي الغرض ورجعي. صافي انا غادي نمشي لتما. ويلي اش هادشي اللي انا فيه؟ واش هادي غابه ولا شي مسلسل ديال الرعب؟ ودي انا شداني نتكلم، كون كان كيحسب لي ما غاديش يجي معايا ما كنتش تكلمت في هذا الموضوع. ها هي شجرة ديال الحكمة، شحال كبيرة. السلامة مولات الحكمة. اسمحي لي، ها شجرة الحكمة، انا جيت لعندك طالبه انك تعاونيني بشي حل باش يتشافى راجلي من المرض ديالو. كاين حل واحد باش يرجع ليمونيتو لصحته، ولكن الثمن غالي بزاف يا فريزيليتا. واش موافقة؟ موافقة، اللي طلبتيه نديرو، المهم هو يرجع يوقف على رجليه. خاصك تعطيه رحيق الحياة واللون اللي فيك، غادي تولي بيضة وباهتة، والجمال اللي كيشوفوه الناس فيك غادي يمشي لعنده هو. غادي تولي فريزيليتا بلا لون. واش موافقة؟ راه ما يمكنلكش ترجعي اللون ديالك من بعد وما تجيش ندمانة من بعد. الجمال هو اللي كاين لداخل، خدي لوني وعطية لصحته. موافقة انني نضحي بلوني باش يولي بصحته. فريزيليتا، مالكي وليتي بهذا اللون القبيح الخيب؟ وليتي قبيحة، وانا ما يمكنليش نعيش مع وحده بحالك، غادي يضحكوا عليا الناس. وزيدون انا واحد الليمونيتو اللي عنده شخصية وزوين، وما يمكنليش نكمل حياتي معك. راه ما يمكنلكش ترجعي اللون ديالك من بعد وما تجيش ندمانه من بعد. انا اللي درت راسي هاد المشكل، السيد ما بقيتش عاجبه بالمرة. واش هذا هو الجزاء ديالي؟ وحتى لوني ضحيت بيه على قبله. وشنو هو المعمول دابا؟